السلام البنات، كي دايرين؟ بخير وعلى خير. كنتمنى اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. كنسلم على الامهات ديالي وعلى المتتبعين ديالي كاملين، تنقول لهم نهاركم مبروك وايامكم مبروكه. مرحبا بكم في المطبخ فتيحه. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد المسمن كيجي زوين وكيجي رائع وكيستاهل التجربه. خليكم معايا. بسم الله على بركة الله. هنا عندنا واحد الكمية تاع الفرص، بحال مثلا واحد 4 زليف ديال الطحين بيض، وعندنا هنا 2 زليف ديال الطحين فينو حرش. عندنا هنايا رانا دايرة شوية الخميره، قياس 2 حمصات او حمصه، كل واحد اللي يدو خفيفة يدير دوك 2 حمصات باش الماء. ودابا الحال بارد، الحال بارد، واخا ديروا خميره كيجي المسمن يلاه كيجي فدوش وتيجي زوين. عندي هنا معلقه كبيرة ديال العسل، ها هي في مساحة صافي. غندير شوية الملحة، كل واحد وقياسه في الملحة. بسم الله. عندنا شوية الماء يكون دافي، ما سخونش بزاف وما باردش. بسم الله. دابا الجو بارد، هي فين كيتكال المسمن، تيتكال بالضبوط، تيتكال هادشي بزاف، كيكون الحال بارد. بسم الله. واللي ما بغى، انا حنت دايرة كمية كبيرة، وانتم اللي بغى يدير مثلا زلافه force وجوج زلايف، جوج زلايف طحين بيض وزلافه ديال الفينو، اللي بغى يدير زلافه ديال البيض ونص زلافه ديال الطحين حرش، ماشي مشكل. انا حنديرها كمية كبيرة شوية، انا باغا المسمن يخرج ليا كثير. انا دابا غنخلطو نعاود نرجع معاكم. دابا انا جمعتو، ما تطلعوش قاصح بزاف من الاول باش ما يعذبكمش في الاخر. راه كيجي زوين هاد المسمن، ماشي الملوي، ما راه نفس العجينة نفس الطريقة، غير مسمن بوحديتو ساهل في توراقو. الزربه تضربي واحد الكمية كبيرة تبارك الله، ماشي داك اللي وحده في وحده. كنشكر كاع المتتبعين ديالي اللي كيتفاعلوا ليا في القناة وكيتفاعلوا في الفيديوهات، تنقول لهم الله يحفظكم والله ييسر لكم الامور، الله يسهل عليكم كل من هي صعيبة، الله ييسرها لكم ويسهل عليكم يا ربي، ويحفظكم من عين الخلق، والله يحفظكم كيف ما تحفظ النساء في وسط السنان، الله يحفظكم من اي افه. صافي نغلقو شوية وغنجمعو. انا صافي دلكتو شوية، غندير دابا شوية الزيت. الزيت كيعطيه ديك القرماشه، قياس واحد المعلقة كبيرة. ندخلها فيه، عاد نجمعوه ديك الساعة ملي ندخلوه في ديك الزويته بحال الشكل ديال العجينة ديال البيتزا. كيعطي حتى واحد. الرطوبيه ملي كديروا ديك المعلقة تاع الزيت. ها انتم بلا ما تحتاجوا ديروا لا كعاب لا والو، غتلقاه هكا راه حتى كيولي فيه حتى الخيط بحال شكل حتى الخبز، فاش كتبقاو تديروا ليه هكا كيولي فيه الخيط. شفتوا؟ ها انتم اختي، ها هو راه ماشي قاصح. ها انتم يلا دابا انا نسد عليه في البلاستيك ونخليه ساعة نص ساعة، ما كاينش مشكل. انا رجعت معاكم صافي. ها هما انا راه قطعته هنا راه شي ساعة هو مقطع ومغطيه ومخليه، انا تا خبزت وساليت ونصبت الغدا ودرت كلشي، عاد باش عاود دابا عاد باش غنرجع نورقو. شوف دابا راه طلاق. ها انتم شفتوا، شوف ها طلاق دابا ولا ساهل في الخدمة ديالو. هنا راه عندي الطحين حرش، الزيت، هنا عندي الزبدة. صافي دابا هذا غندورو هنايا. هنا عندي زبدة وزيت، هنا عندي زبدة انا ماشي ذوبتها، ديرها مع شوية زيت باش ما دابا البرد. شفتوا؟ دايرة واحد نص كاس ديال طحين حرش، ندير واحد الخماره. هاد الخلطة راه معتمدة عندي انا، ما كنبدلهاش لان كتعجبني. هنا عندي جوج معالق، يعني معلقه كبيرة ديال النشا، انا حيت عندي هاد المعلقة صغيرة، راه انايا دايرة درت جوج معالق. هاد الخلطة كتجي زوينة وما كتخليش الليدام في المسمن نهائيا، كيجيش المسمن زيتو ولا زبدتو دايرة. صافي انا نخلطها ونعاود نرجع معكم. انا رجعت معاكم، بسم الله. راه تبارك الله فيه ساعة تروحوا واحد الكمية كبيرة ملي كياخد العجينة كتاخد راحتها. هانتوما توليو غير تجبدوا كاع ما تبقاو توركوا بيديكم، كتقيسوا هو كيتبعكم الخاض حقه في الراحة. شوف تورقوه مزيان، وراه ماشي ليدام هو اللي تورق، حاولوا تورقوه ماشي ليدام باش ما يضركمش في المعدة، ما تاكلوه ما تحسوش بان راكم كليتو مسمن. خصنا هاد الخلطة كدردك على ليدام. شوفوا انا ما كنكثرش بزاف ليدام، واللي بغاة يجيه مسمن يكثر الطحين حرش. انا راه ماشي دايرة داك المسمن الكبير. شوفوا انتما تبارك الله شحال كيجي مورق. شوفوا شفتوا كيجي مورق. ها ورقة غير وحده بلا ما بلا ديك التماره وحده في وحده ولا هذا، ها وحده تعرفوا كيفاش تخدموها راه تيجي مورق. هانتوما شوفوا العجينة عاد كتبعكم. هانتوما شوفوا، شفتوا تورقوها كاع ما بغيتوش تجبدوه. شفتوا هانتوما كيفاش بالزربه كيتورق، مابقاوش فيه صعوبة. شفتوا تورق مزيان راه سطح العمل ولا كيبان. مرة ما نخلط معكم الخلطة لان راه فيها الخميره وداكشي كتجمد الحال بارد. هانتوما شفتوا شحال تاع الطوراق. هانتوما شوفوا شحال تاع الطيات بالزربه تتكمل تبارك الله واحد الكمية، ما كيشدش الوقت. فانا بغيتو ديروا مثلا واحد 10 ولا هادو، تبداو في نفس الوقت تخبزوا، طيبوا وتورقوا معاكم، تتكون تجيكم ساهله. ها انتم بالزربه كتورقوا، ما كاينش. انا مازال متقله، انا راه كنزرب هنا، غير دابا متقله بينا، راه باش كنخدم بشويه. امال انا راه ما كنخدمش بهذا، انا كنخدم بسرعه. هذه السرعة كنديرها فين؟ شفتوا؟ ها انتم شحال تاع التوراق. شوفوا اختي، هانت شوف. نرجع معاكم. ها المقله سخنات، غنبداو نطيبو ان شاء الله. بسم الله. رشوا غير شوية. رشوا عاوتاني شي شوية، زيدوا في البوطه. ملي يبدا يتحمر نقصوا العافية. تبقاو تقلبوه باش كلو ياخد حقه في الجناب، كلشي طايب. ها انتم شفتوا كي داير. محلولة. عافية راه منقوصه. شفتوا؟ هانتوما شوف. شي شوية زيدوا دابا في العافية هكا. كيخليها تطيب وتتهوى من الداخل. دوك الوريقات ديالها الدخلانين كيجيو طايبين. انا راه ناقصه العافية دابا. شفتوا هانتوما راه محلول تبارك الله في المقله. ها شفتوا محلول تبارك الله. فدوش في المقله هانتوما شوفوا تبارك الله. سخون. انا رجعت معكم البنات، انا ساليت. هانتوما تبارك الله راه محلول. نشوفوا هانتوما كيلعب. هانتوما شوفوا كيفاش تدوش. هانتوما شوفوا رائع رائع البنات. هانتوما شوفوا كيفاش ممرق وكيفاش كيلعب. شوفوا شفتوا كي داير ما شاء الله، جواعر جا اكثر من رائع. شوفوا هانتوما كله فدوش. هانتوما شوفوا كله فدوش تبارك الله، كله محلول جا رائع. وكنتمنى يعجبكم هذا الاقتراح ولا عجبكم تابوناو في القناة. وكنهديه لك المتتبعه ديالي الوفيه، كنهدي لك هذا المسمن لاكثر مرشوف، وراه ما فيه دم ما فيه والو. هانتوما شوفوا ديك الخلطة ما كتخليش داك ليدام يدير بيه. شفتوا؟